السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبيب قلبي؟ وحشتوني كتير. يلا تعالوا بقى معايا فيديو جامد باين عليا اصلا. شايفين الربربة دي جايه منين بقى؟ من الاكل والبلاوي اللي احنا بنعملها بالليل في الشتاء. عايزين بقى النهارده نعمل حاجه كده في البيت تكون نضيفه وناكل بيها عيالنا واحنا ايه ضامنينها. الدهن يا جماعه، انا ما عرفتش قيمته الا لما ابويا مات، والله بجد. كان بيبقى موجود عندنا على طول في البيت، وانا اتنك لا مش عاجبني، لا طعمه ما اعرفش ايه، اصل بيجزع، اصل مش عارفه ايه. وبصراحه ربنا يعني انا ما كنتش بتبلى عليهم، وهي فعلا امي كانت بتعمله بطريقه غير اللي كانت بتعمله بيها دلوقتي. هي بقى ربنا يبارك لها صلحت غلطتها وراحت جابت لنا بقى الدهن وعملته بالطريقه دي، فانا حبيت اقلدها طبعا. اشمعنى هي تاكل عيالها حاجه صحيه وانا ما اكلش عيالي حاجه بقى عارفين مصدرها؟ الجاموسه. يعني تجيبي بقى حته كده من الجاموسه وتروحي تاخديها وتفرميها. بصوا بقى الحلاوه، شايفين الحلويات؟ واقسم بالله احلى من السمنه المبهدله اللي احنا بنجيبها دي، مش مهدرجه، دي مبهدله. جبت بقى حته دهنه كده حلوه، جبت حوالي كيلو وشويه وفرمتهم بالكبه. افرميهم لا اما اضربيهم ضربا مبرحا عشان خاطر تبقى ناعمه معاكي خالص وما تنزلش السله بتاعته يبقى تقيل كده ومكلكع. انا برضو من لحد دلوقتي بقرف منه، بس بعمله بالطريقه دي بيبقى حاجه بقى ايه ضمنوها كده في البيت وحاجه نظيفه. المهم بقى مسكت الدهن دوت ورحت فرمته كويس، قطعته الاول صغير وبعدين فرمته في الكبه. طبعا لو انت الكبه بتاعتك بقى ايه محترمه كده ما تقطعيش، اتكلي على الله وحطي على طول فيها. بعد ما اتفرم بقى نازل عامل زي الرمله كده. بصوا شكله اللهم بارك تحفه. استني بقى رايحه فين؟ لو انت وصلت معايا لحد هنا في القناه دوسي لي لايك واشتركي في القناه وفعلي الجرس، وقولي بقى كومنت حلو كده، قولي بتستعملي الدهن لعيالك ولا بتطبخي لهم بايه. بعد ما بقى فرمت الدهن رحت بقى شايفينه عامله زي الرمله كده ناعمه، رحت بقى حطيته على النار عشان يسيح. بس خدي بالك اوعي تروحي كده ولا كده وفي الاخر ترجعي تقولي ايه ام سما اللي سابت الدهن على النار وهو اللي اتحرق. انا قلت لك خليكي واقفه جنبه وما تروحيش في حته. وعندنا بقى ايه ربع ازازه زيت كده مركونه ملهاش صاحب، رحت واخداها ونزلها عليها على طول. بصي اهو في ثواني هتلاقي الموضوع فك معاك وساحت وبقت ايه مهلبيه يا اخواتي، مهلبيه. شايفين انا شامه ريحتها اصلا وانا بسجل الفيديو من هنا، ما بالك بقى وانت بتعمليها في بيتك كده وجايبه الخير لبيتك ومعمراه. شايفين الحلاوه؟ بصوا ايديكي فيه، ما تسيبيش ايديكي، ما تروحيش تمسكي تليفون ولا تقلبي ولا تكلمي صاحبتك ولا ترغي مع اختك ولا تنمي على دي ولا تنمي على دي. ايدك فيها على طول كده، تقلبي اول باول كده. شايفين؟ بصوا بقى السله بتاعه نازل عامل ازاي. كل ما لونه يغمق كل ما هو بيتقدح اكتر وبتطلع الريحه بتاعته اللي هي بتبقى مش حلوه شويه دي. شايفين الحلاوه؟ معايا بقى سر الخلطه الجباره اللي هتخلي الدهن ده يبقى سمنه بلدي. نص كوبايه لبن، بس لبن يكون بقى ايه جايبان برضو من نفس الجاموسه، تحطيه على النار وتقلبي. بس خدي بالك بقى لان هو بيفور، ما تعمليش زي حالات عشان عملته عند امي وفار وبهدل الدنيا وامي مسكتني من قفايا وظبطتني. بس خلينا احنا بقى ايه في اللي عندنا فوق. بصوا انا اول لما لقيته فار افتكرت ان هيعمل زي اللي عمل عند امي، رحت طلعت بشيلته على طول من على النار وقلب قلب قلب. وشايفين الحلاوه؟ بصوا هتلاقي لونه غير معاكي كده، ولا يهمك ولا يهمنا الكلام ده كله. هنروح مقلبينه تقلبتين حلوين ونستنى لحد اما ايه النار هاديه بقى دلوقتي خالص. هتلاقي لون القشيم بتاعه لونه غير معاكي كده كانك حمرتي مثلا حته لحمه ولا حاجه. وقلبي على طول. بصوا بقى سمنه بلدي. شايفين الحلاوه؟ شايفين الدهنه بقت عامله ازاي؟ بقت محمره اهي. والله بجد هتجربوا الطريقه دي مش هتندموا ولا هتحسي انك بتطبخي بدهن ولا اي حد يعرف اصلا. سمنه بلدي. شايفين الحلاوه؟ اي بقى بطرمان عندك اشتري بطرمانين اللي هما الاتنين ب15، اي بطرمان سمنه عندك قديم، المهم يكون بطرمان نضيف ومنضف. شايفه الحلاوه كده بعد ما ساح؟ بس انا اتنصحت يعني وحطيت البطرمان كان سخن، هتحسي البطرمان جاله اعاقه كده. هعدوها بقى مش اشكال. وانا اختكم برضو يعني ما تفوش على الواحده. واشوفكم على خير في اختراعات جديده باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.